كيما كتمناو. اول حاجه شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى لي كومونتير ديالكم وعلى لي سوجيستيون ديالكم. شكرا بزاف انا وعصام اون فو ريميرسي دو فون دو كور. دونك اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم لي لازاني بالطريقه الاصليه الايطاليان، الطريقه الايطاليه. ونتمنى انكم تجربوها وما تنساوش abonner, subscribe ou liker la vidéo à la fin de la recette. Donc اول حاجه نبداو بها هي نقدم لكم لي زانغريديون اللي غتحتاج هذه الوصفه هذه. مي دو توت فاصون واخا نقدم لكم كلشي بدقه واحده راه غادي تشوفوا كل حاجه ولا كل صوص اشنو كتطلب. دونك كما كتشوفوا معايا هنايا عندي 1 لتر ديال الحليب اللي نقدر ما نستعملوش كامل. عندي بالنسبه للاعشاب عندي اعشاب منسمه بازيليك و اير دو بروفونس. هنا واحد 2 وراق سيدنا موسى، هنا شويه ديال النعناع، وهنا شويه د الزعتر. هنا خديت 2 باكي ديال لاصوص طوماط، مي تقدروا تحكوا واحد 4 ديال المطيشات كيبقى لكم الاختيار. هنا سي جوست بور فير فيت. هنايا عندي حك ديال الطون، بصيله مقطعه، كفته 4 ديال الكفته ولا 500 غرام على حسب لي بيرسون اللي عندكم. هنايا عندي واحد خيزوه كبيره وواحد القرعه اللي محكوكين. وهنايا عندي ان باكي دو لازان كما كتشوفوا. هنايا 2 معالق ديال الطحين. هنايا 3 المعالق كبار ديال الزبده. بالنسبه للطحين حتى هما 2 معالق كبار فريمون كبار ديال الطحين. هنا عندي الفرomage محكوك، انا خلطت لو بارميزان مع الفرماج الاحمر باش يعطينا داك لو غو اللي يجي هائل بحال لي لازاني اللي كتاكلوا في لي ريستورون. بوغ التوابل غادي نحتاجو شويه ديال السكنجبير، شويه ديال الزعفران، مليحه، و فوالا 2 ديال لي فروماج، وهنايا 2 فرماجات، وهنايا واحد المعلقه كبيره ولا غير حك صغير ديال مطيشه مركزه طوماط كونفير. فوالا دونك هادو سي بارابور لي زانغريديون. ما تلفوش واخا كثار، انا غادي نمشي معكم بشويه بشويه. دونك تبعوا معايا وندوزو المرحله الاولى بور لي لازاني. فوالا دونك اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نطيب الكفته ديالي بوغ لي لازاني. كما كتشوفوا هنايا درت في المقله ديالي ديك البصيله اللي قطعت طريفات بحال هكا. دونك غادي ندير ليها الملحه، نسينا بالملحه والبزار، ونخليها حتى تحمر ليا ونزيد عليها الكفيته. دونك باش نربح الوقت انا غادي ننتقل لاصوص طوماط. فوالا دابا انا خليت البصله ديالي كتحمر كتشحر ليا، جيت باش نصاوب لاصوص طوماط. دونك اول حاجه كنديرو ديك المعلقه الكبيره ديال الزبده هنايا تذوب بحال هكا، وغادي نزيد عليها ديك لا كورجيت لا كاروت اللي شلت، غير خيزوه وحده وقريعه وحده. هكا حرك ونفل، كندير لها مليحه، بزاف، ونخليها حتى تفهد مع ديك الزبيده. عاد نزيد عليها هادوك لي 2 بواط ديال لاصوص طوماط. المهم غادي تتبعوا معايا المراحل، ولكن ما بغيت كما قلت لكم تقدروا تعوضوا دوك لي 2 كارطون ديال لاصوص طوماط بواحد 4 ديال المطيشات يكونوا محكوكين.
فوالا كما كتشوفوا البصيله ديالي تحمرات مزيان مع ديك الزبيطه والملحه والبزار. دونك غادي نزيد عليها الكفته هكا، نزيد عليها الملحه، الزار، غير كثروا لها التوابل، كيبقى لكم الاختيار تقدروا ديروا لها التوابل اخر. الزعفران، وغادي نزيدو النعناع اللي غينسمها مزيان بحال هكا اللي قطعت. ما تردوش بارابور النعناع، كما قلت لكم هذه راه الوصفه الاصليه ديال لي لازاي الايطاليه. وغنجيب لي زير ديالي الريحان ولا زير دو بروفونس، وغنبقى نخلط هادشي كامل. فوالا كنخلط المكونات كامله بحال هكا. حاولوا نجرو ديك البصله من فوق بهاد الطريقه. صافي نستمروا في التحريك غير حتى يتميلونجو مزيان دوك لي زيبيس نحسوا باننا حركنا مزيان، ونخليو الكفته تطيب على خاطرها، وننتقلوا لصوص الطوماط ديالنا. نشوفوا هذوك لي كورجيت ولا كاروت اللي حطينا عارفين نوصلوا السير. كما كتشوفوا معايا الخضيره ديالي تحمرات مزيان، دونك غادي نزيد عليها ديك لاصوص الطوماط. دوك لي دو بواط عرفتوا فريمون هاد الوصفه كتجي غزاله لذيذه بزاف. غندوزو التمثيل، نديرو شويه الملحه، بزار، شويه سكنجبير، ديك الحك الصغير ديال الطماطم المركزه. ودابا ندوزو الاعشاب. دونك غنلوح فيها هاد ورقه سيدنا موسى، وغادي ناخد الزعتر. غادي تحكوه بين يديكم على هاد الطريقه هادي بحال هكا، غير في يديكم. بيان سور الزعتر غتكونوا غسلتو ونشفتوه من قبل. وغنزيدو داك شويه النعناع اللي كنت دايره مع الزعتر وورق سيدنا موسى، ونزيد لي زيرب ديالي الاخرين. هادو كيبقاو اختياريين، هاد الاخرين ايغ دو بروفونس والريحان، مي الاساسي هو ورقه سيدنا موسى والزعتر. وغنزيد عليها زيت العود، وشويه ديال الماء.
الناس اللي كيبغيو لاصوص طوماط تكون حمرا بزاف تقدروا تزيدوا تحميره. صافي ها لاصوص الطوماط ديالي كنخلطها مع دوك لي ليغوم. صافي نخليها على نار مهيله حتى وكانت تبدا تغلي لينا. ودابا نمشيو نشوفوا الكفته ديالنا فين وصلت. فوالا كيما كتشوفوا معايا ها هي البصله ديالي قربت طيب، الكفته ديالي طاغده. صافي بريسك طاب. وموراها كيف ما شفتوا خليت لاصوص طوماط مع دوك لي ليغوم غطيت وصايبو. موراها دابا غادي ندوزو نصاوبو لاصوص بلانش ديالنا فوق لي لازان. كما كتعرفوا لي لازان ضروري اون صوص بلانش و اون صوص طوماط. فوالا دابا غادي ننتقلوا لاصوص بلانش ديالنا. دونك غادي نديرو دوك 2 معالق كبار ديال الزبده يكونوا فريمون كبار. يعني ندوبو بحال هكا. نزيد عليهم مليحه والبزار والتحرير. فوالا اون فوا دوب غنزيد عليها هاد 2 معالق ديال الطحين، فريمون 2 معالق كبار. وغنحرك بالفوي ديالي. على هاد الشكل. سمحوا لي على الصداع. صافي ونجيب الحليب ديالي. المهم بعد ما المهم كيف ما شفتوا معايا في الوصفات الاخرين غير ديروا دوك لي بتيت بو شويه هكا في الفوق. نبدا نزيد الحليب بشويه بشويه. هانتوما غتشوفوا معايا. ها هما بداو كيديروا. فوالا كما كتشوفوا داك الزبده والطحين نديرو ليا دوك لي بتيت بو وغنزيد الحليب شويه شويه مع التحراك بالفوي ديالي. في هاد لا بروميير كوش غنزيد دوك 2 فرماجات شويه كي كتسكنجبير قبيصه. ونعاود نزيد الحليب. غتبقاو تشوفوا معايا وانا كنزيد الحليب تشوفوا لا تيكستور اكزاكت. المهم انا راه جبت 1 لتر ديال لولي ولكن نشوف قيلا غنحتاج غير قل حيت بوغ لي لازان ما كنبغيوش واحد لا بيشاميل اللي تكون جاريه بزاف ولا تكون عاقده بزاف. صافي اون فوا تنزيدو ديك لاكوش الحليب اللي كتخلي لنا البيشاميل جاريه بحال هكا
كنحاولوا نزيدوا في العافيه. دابا ما يبقاش علينا باش نخافوا باش يتحرق لينا داك الطحين والزبده. بوغ فيغ فيت زعما ما بغيتو تخليو النار طويله خليوها ماشي مشكل. لاصوص طوماط ديالنا وجدات. il reste que نزيد عليها هاد الحك ديال الطون فريمون تينسمها واخا تشوفوا لي درت الكفته مي تزيدوا الطون فريمون تينسمها. صافي هذه المرحله الاخرى كنطفي على البوطه ديالي وتنحرك داك لو طون. صافي دابا سالينا المراحل بثلاثه، لاصوص بلونش لاصوص طوماط وديك الكفته حتى هي طابت. دابا ندوزو نشوفوا الطريقه ديال التستاف لازان ديالنا. بيان سور لاصوص الطوماط اللي طيبنا حيدوا منها دوك وراق سيدنا موسى وندوزو دابا الطريقات بريباراسيون ديال لي لازان. فوالا من بعد ما سالينا من المراحل كامله دابا غندوزو للتستاف ديال لي لازان ديالنا. دونك اول حاجه كنديرو هي كناخذوا اون كوش ديال لاصوص طوماط وكنفرقوها نسرحوها على لو مول ديالنا بحال هكا. غنزيد عليها واحد شويه غير قطع معلقه صغيره البشاميل. ensuite نجيب لي لازان ديالي ونستفهم على هذا الشكل. كنعاود اون كوش دو صوص طوماط ديك لاصوص طوماط تغطي لينا دوك لي لازان ديالنا مزيان. ندير رشه كفيته هكا يبديكم. ودابا غنزيدو لاصوص بيشاميل على هذا الشكل. نزيدو ثاني الكوش ديالنا ديال لي لازان. نحاولو نسرحو بيدينا بحال هكا. نعاودو
ديال لاصوص طوماط. كنزيدو الكفيته ديالنا تاني. دابا لاصوص بيشاميل. ودابا غنزيدو لا ديرنيير كوش ولا لافون ديرنيير. وغندير لو ريست ديال لاصوص طوماط ديالي. ونسرحو اون ايطاب كوم سا. فوالا حاولوا نجرو داك لي ليغوم اللي غيبقاو لكم في التحت ديال لا كاسرول. ودابا لا ديرنيير كوش الكفيته اللي بقات. ندير واحد لاكوش دو فروماج كوم سا صافي. ونزيد لا ديرنيير كوش ديال لي لازاني ديالنا. اون ابوي بحال هكا. حتى يبان لينا السطح ديال ديك لازاني ديالنا بحال هكا. بوغ الطياب ديال لي لازاني عندكم جوج ديال الطرق. سوا تاخدوا هاد لي لازاني ديالكم غتغليو الماء غديروا فيه شويه الملحه بحال هكا. غتاخدوا اون لازاني غتغطسوها فيه. بيان سور غتكونوا ديجا فوق الرخامه ديالكم ولا ليسباس دو طرافاي ديالكم. غديروا فيه اون سيرفييت ولا واحد الفوطه ديال لا كويزين. دونك اون فوا تغطسوا هادي في داك الماء اللي كيغلي ميم با حسبوا واحد 5 سكوند هكا وهزوها وحطوها فوق ديك لا سيرفييت ديالكم. دونك كتبقاو هاد العمليه حتى تكملوا داك لا كونتيتي اللي بغيتيو. هكا تربحوا الوقت. سينو تقدروا ديروا هاد لا مانيير هادي كتجيبوها هكا نيشان من لو باكي لو مول ديالكم. غير هي فاش كتكونوا كتزيدوا بلوس دو صوص باش تلقى لي لازان ديالكم فين طيب. دابا غادي نزيد لا ديرنيير كوش ديال بيشاميل ونغطي بها. داك السطح ديال لي لازان ديالنا. فوالا. ودابا كنجيبو
الفرomاج ديالنا كما قلت لكم انا خلطت بين بارميزون وفرomاج غودا اللي هو الفرماج الاحمر. كيبقى لكم الاختيار ديروا الموتزاريلا، غير هو الا كانت عندكم موتزاريلا كما كتعرفوا الموتزاريلا راه ما فيهاش شي انغو، سي فري كتجي لا تيكستور زوينه، حاولوا تخلطوها بشي فرماج اخر ولا ديروها فرماج احمر. جو بونس راه متوفر عند كلشي. صافي تندخلوها للفران من 40 دقيقه حتى لواحد الساعه على درجه 180 درجه. الجهد اللي يطيبوا لينا دوك لي لازان ديالنا، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل الاخير. فوالا لي في هالي لازان ديالي عاد يلاه خرجتهم من لو فور، خداو ليا واحد 40 مينوت بالضبط على لو دوغري ديال 180. المهم الحراره تكون مجهده. تقدروا كاع ديك 30 مينوت باسكو ملي خشيت واحد الموس لقيتهم فريمون رطبين، دونك جو بونس 30 مينوت غادي يتقد. باسكو انا كندير ديك الطريقه الاولانيه ديال كل لازاني كنسلقها في الماء وتنحيدها. دونك سي لا بروميير فوا جو تيست لي لازاني ندخلهم نيشان في لو فور. نتمنى انكم تجربوا هاد لا غوسيت باسكو غادي تعجبكم بزاف بزاف، و فوزالي ايفيتي انكم تاكلوها على برا باسكو كتجي منسمه بدوك لي زير بداك النعناع وورق سيدنا موسى اللي درت. دونك تيست